تقلب مقاليط موسى في النهار الشديد، على شداد التحدي والسباع تعاوي. تقلب مقاليط موسى في النهار الشديد، على شداد التحدي والسباع تعاوي. يصدح بصوت التنافس حان يوم الوعيد، يوم نافس الوضع زيد الدافع المعنوي. كنه يقول انتظر في الشوط خصم عنيد، هذا القوي في المواقف غير خصم قوي. العيان الطايش اللي فيه زامة عقيد، علمه كيف الهواية تحرج المهتوي. العيان الطايش اللي فيه زامة عقيد، علمه كيف الهواية تحرج المهتوي. اما سحب مثل غيره والقناعة رصيد، ولا رجع بالهزيمة شابع ومرتوي. يعطي المجال الخصيمة يفهم ويستفيد، في الوقفة الصاملة والمشترى النخبوي. متحزم في ابو نايف وابو نايف عضيد، زود على وقفته راعي نظر وبدوي. متحزم في ابو نايف وابو نايف عضيد، زود على وقفته راعي نظر وبدوي. محنك تجريح مياه وصل ورد، قرب على الطايله والمعجزة تجروي. في صيحة منيف المجد مصيحة التلد، في حامة الفعل كنه سطوة بن جلوي. ما عاد يحتاج الموسى تزيد وتعيد، حول عليها بصرخ نسقها مستوي. ما عاد يحتاج الموسى تزيد وتعيد، حول عليها بصرخ نسقها مستوي. وضهم مثل خيل جد كانها ضاح صيد، خزايز ما دخل في ملحها مقنوي. كان هلك العرض قدام المنصة تكيد، اللي بعد ما تعرض وجههم تلتوي. تحالفوا من جديد خططوا من بعيد، حنا ما نحسب حساب الفزعة الوذوي. ما يبلغ المجد متحاول وقلب بليد، لا يكسب العزم ولا يعرف المثنوي. البلد بوقفة دايم وراي سدد، واصفار شيك تعد حسابها وتغاوي. حنا الدواسر ليا زاد المعاند نزيد، نجندل القوم دون البل ودون الخوي. نجندل القوم دون البل ودون.